خواتاتي، كي راكو دايرين؟ كي صبحتوا؟ كي عشيتوا؟ نهاركم مبروك، وان شاء الله هذا الفيديو يوصلكم وانتم بخير وعلى خير. للمشتركات ديالي، ان شاء الله صحة فطوركم وصحة سحوركم ونهاركم مبروك. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بوراك تاع التقليدي ماشي بالديول. شوفوا، درت زوج كابويات، ما وريتكمش الضرب الاولى. درت زوج كابويات وزوج زروديات وزوج بطاطات، ياك؟ انايا كانت عندي حبه لفت بيضاء زدتها معاهم. تربيوهم ايا وديروا شوية دهان وخليتهم ينقلاو، نقصت لهم وخليتهم ينقلاو على خاطرهم. كي ينقلاو ايا شوية كفته تقليوها وحدها خير، تجي بنينه كي تقليوها وحدها. انا باش نقليها وحدها نسيت، هي زدت لك شوية كفته وشوية فلفل احمر والملح والكركب. ايا وني غادي، ها شوف، ها هي، ها شوف، ها. ودروك ان شاء الله كي نقلات انا غادي ندير لها نص كاس تاع الماء، لخاطرش باش البطاطا ما تجيش يابسه، باش كي نديروها في البوراك في العجينة نقليوها تجي رطبه، الكفته ما تجيش قاصحة، وهذوك اللي مرابيين ما يجيوش قاصحين. ها شوف، تقليت الكفته شويه، قليتها واني غادي نزيد الماء. بسم الله. ها شوف، شفتوا؟ ها هي، ونخليها تنشف. شوف، تشرب هذاك الماء تشربه. هي كي ينشف ان شاء الله نشارك مع خواتاتي العجينة نتاع البوراك تاع التقليدي، ماشي تاع اللي نشريوه تاع الديول. قالت لها خلي نديروها مع المشتركات ديالي، نديرو نتاع التقليدي. هاش راني غادي نقص لها ونخليها تشرب. ها شوف، تشرب هذيك la sauce حتى تنشف ان شاء الله. ها هما خواتاتي، ها هما درت رطل فرينه وشوية ملح، ودرت، شوف، درت 8 مغارف زيت. انا درت زيت الزيتون. هاش ها، بسم الله، باش نبسسها. ها هذا الطبسي ولدي كلا فيه يا وزدت عليه. عاش ها هو، ها هي نبسسها. شوفوا خواتاتي، للمبتدئات باش تا هما يتعلموا يبدلوا شويه، ماشي غير البوراك، البوراك يشريوه. كون كاين الدقيق في الدار، فرينه، يا يديروا. ها شوفوا، وني غادي ندير زوج كيسان حليب دافي. ها بسم الله، ها هو الحليب كي تبسوها. ها يا وخليها تريح. ها شوف، بسم الله. ها الاول، هي فيها زوج كيسان حليب، بصح نتوما شوفوا، كاين فرينه اللي تشرب، كاين اللي. ها شوف، درت غير واحد وراها تمت. ها نعاود نزيد الزاوج. ها خواتاتي، انا غادي نخليها تشرب. شوف، ها انا غادي نخليها تشرب. كي تشرب ان شاء الله ونجي نديرها نشاركها مع خواتاتي. تريح 20 دقيقة هاكا، شحال ما تريح مليح. يكون عندك الوقت زعما خليوها تريح. نخليها 20 دقيقة. ها هي العجينة راها ريحت. ها شوف، دابا الاولى كانت جارية، عاود ولات قبضت راسها. درت لها زوج كيسان حليب. ها شوف، راني غادي ندير يديا في الزيت ونقطعها، ودرت الصينية هكا درت لها الفرينة ونقطعها كويرات كويرات صغار باش نعمر البوراك ان شاء الله. هي خواتاتي البوراك نتاع اللي درته معاكم تقليدي. شوفوا العجينة شوية، درت لها زوج كيسان حليب، جات شوية جارية ياك، بصح زعما تسعفوها وديروها الفرينة وورقوها. ها شوف شوف شوفوا، ها شوف، قليتها في الزبدة، درت شوية زبدة وشوية دهان وشوية زيت غير شوية هي، وقليتها وحمرتهم. تبغاو ديروهم في الكوشة ديروهم في الكوشة. تون اللي وريتها لكم بطاطا كراتا راهي طيب. دوك ها شوف، بسم الله. هاش هاش شوف، ها شوفوا كي جات العجينة. هاش هذا البوراك تقليدي. هاش شفتوا؟ ها شوفوا، ها هي، وان شاء الله ديروه وتجربوه. وان شاء الله يجيكم زين ويجيكم بنين ان شاء الله، وديروا النية وطيبوه. ما يكونش عندكم الانسان باش حاضره باش يشري الديول ولا يدير داك شوية تاع الفرينة تكون في الدار وشوية حليب ويرونها ويدير وتكون عندها الخضرة ويطيب ويدير البوراك وياكل مع الحريره. وان شاء الله تاكلوه، ديروه وتجربوه تاكلوه بالصحة والراحة ان شاء الله، وصحة فطوركم وصحة سحوركم. والعقبه ان شاء الله الفيديو واحد اخر مع خواتاتي نشاركه، والمشتركات الجدد مرحبا بكم ان شاء مرحبا بكم، وان شاء الله تنتوما تجربوا ودعيونا بالاجر والخير وما تنساوناش ان شاء الله. والسلام عليكم.